علاوي، شنو فائدته هذا الغلاف؟ شوف عمو، الغلاف الجوي يحمينا من الاشياء الخارجية الموجودة بالفضاء. راح تقولي ليش اكو بالفضاء؟ كل شيء اكو، كل شيء اكو. البحوثات تقول كل شيء اكو، اكو صخور، اكو اتربه، اكو حتى حصو، اكو احجار عملاقه. فخاف يجي شيء على الكره الارضيه، الغلاف الجوي راح يصدها، فهو مثل الدرع محاوط الكره الارضيه. بالاضافة هو يحافظ على درجه الحرارة الموجودة على كوكب الارض ويحميها من اشعه الشمس القويه. راح تقول لي علاوي، احنا لعد ليش ما نقدر نشوف الغلاف الجوي؟ ابني، مو الغلاف الجوي عبارة عن غازات، مليان غازات، فهو متكون من غاز الاكسجين وغاز النيتروجين، ولهذا السبب ما نقدر نشوف هاي الغازات بالعين المجردة. فالغلاف الجوي يعتبر الفاصل بين الكرة الأرضية والفضاء، فإذا تريد تروح للفضاء لازم تخترق الغلاف الجوي. فهمت؟